لم أعشق تلك الفتاة القوية بداخلي، أخبئها بسري وأحميها بكنفي، الصغيرة بعدد سنينها، والعجوز بمنطق عقلها، الرقيقة بحسها، الصلبة بإدراكها. فتاة قوية صغيرة بحجمها وكبيرة بأفعالها وتحملها وقدرتها. أحب هذا الخليط الذي أجمعه بطي، وأعي تماما أنني أحمل بداخلي طفلة صغيرة عنيدة متمردة الطباع ودودة الحس، قوية وتدمع عينها على نظرة حادة من أحدهم، مرهفة الحس، عميقة الشعور، منطقية التفكير، تحمل من الحنان ما يكفي لجعلها قوية تنشل كل حزين، وتحمل من الطيبة ما يجعل قلبها ضياء ينور عتمة الكثير بإيجابياتها. هذه أنا، الأنثى الاستثنائية التي لن تتكرر أبدا. استثنائية أنا، ربما لا أحد يراني كذلك، ولكنني واثقة أني كذلك. أنا ابنة 20 خبرة، والثلاثين نضجا، والأربعين وقارا، والخمسين رزانة، وكلما زاد عمري عاما امتدت جذوري بأعماق الأرض عمقا. أنا ابنة المرادفات، فبين الصلابة واللين والقسوة والحنان، وبكل موقف أكون كما يجب علي أن أكون. المرأة القوية سيدة نفسها، عجوزة بعقلها، طفلة بروحها، رجل بمواقفها. قد تتحطم بعض الشيء، ولكن بإصرارها تستعيد ذاتها، وبصبرها تهزم صراعاتها، وبعزيمتها تتفوق على ذاتها، فهي ملكة بمواقفها لا بعمرها. واثقة تمام الثقة أنني نسخة من نفسي ولن أتكرر، وآخر همي شكل انعكاس صورتي بعين غيري. يكفيني أنني عظيمة بعين نفسي، فأنا الوحيدة المنتصرة بمعاركي، أنا ونفسي وذاتي. وحدنا نخوض معاركنا، ونلملم بقايانا، وننهض من جديد، فنحن شاهد العيان الوحيد الذي يشهد شراسة معاركنا الداخلية. لذلك أرى نفسي عظيمة بعين نفسي، فمذاق كؤوس العلقم لم يرتجفها سوى باطني. هضمت مرارها برشفة ماء، وتحملت قبح مذاقها، وجبرت جروحي بالصبر والسلوان. فانتصاراتي على صراعاتي لا يدركها سوى مثلث برمودا الذي بداخلي، أنا ونفسي وذاتي. رغم قوتها إلا أنها تحمل رقة العالم بين عينيها، وتحتضن من الحنان أضعاف قوتها، ويضم وجهها حسن قبول الشارة وفتونها. لطيفة بما يكفي لتجعل القلب يروق لرؤيتها.